عمي السلام عليكم. بعد خلي اليوتيوبرية تعزل. انا رجال فتحت لي قناة واريد استرزق على باب الله، لا حد يجيني ويقول لي انت وينك وين اليوتيوب. صدق انا كنت يعني ما لي غرض باليوتيوب، بس من شفت العالم تنشر مقاطعي وكلها تاخذ فلوس براسي، قلت بعد ما منها خلي افتح لي قناة. وانا هم احب اليوتيوب واريد درع المليون والدرع 10 مليون، واريد اسوي تحديات مال تحدي المسبح واسوي مقالب بفروخي. وبعد ما ادري هاي انجيلا جولي تطلع وياي همين بعد وياي بالقناه، وحقدم لكم سوالف حلوة وما عليكم، اونسكم. انا رجال فارغ بعد كل شيء ما عندي انا من اوقات. عم اريد اعيش، شاشيني ما تقول لي ابو فله بيش احسن مني، راسك كان نهاية الكرك. لو اترو قصته تبدي من الحنج، كل ساعة قال يلا اشحن لكم 660 شده، شنو ما تقول انا اشحن لكم شدات واشتري لكم ايفونات وونسكم وانزل بوبجي والعب وياكم وننزل وهاي ونجلد، وبعد كلش نسوي حلو القناة مالتي. ما عليكم، انتم بس اشتركوا بقناتي. وهذا مستر بيست قالوا له خليك بروحه، وانا اليوتيوب راح اعلقه تعليقي الا خلي مستر بيست يدق على راسه، وبعد الله كريم من اوغاد. واطلب منكم طلب اخير، تشتركون بقناه علي صادق للتحشيش، لان هو اللي دعمني من كان عندي 1000 مشترك لحد هسه.